السلام عليكم شباب بنات، معكم MN ورجعت لكم فيديو جديد. طبعا انا اسف على التاخير وانتم تعودتوا علي اغيب كم فترة وارجع على اليوتيوب. مو مهم، هذا فيديو عن جماعة التيك توك، راح نجلد جماعة التيك توك جلد. وقبل لا نبلش في الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة وتعطونا لايك، وما ضل شيء نوصل 3000 مشترك ان شاء الله. وخلينا نبلش في الفيديو. الضحكة هاي دامان مقابل وجه. الحمد لله، بداية مشرقة بالتفاؤل. وهو هم هاي نارو، نارو شوكت تبدلين هاي اغنية؟ شوكت؟ ترى هواي اكو اغاني غيرها، المفروض يعطونك الارباح مال هاي اغنية من قد ما طشيتيها انتي. كل ما اطب على التيك توك اشوفها تغني بال live بلا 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 بلا، عبالك دجاجة مضيعة فروخ. وهاي حركاتك، ما ادري ترقصين، ما ادري تسوين رياضة سويدية. وجهك يلعن ابو عرفتها راح تفتر، لان النزله والصعدة لازم وراها غاية، هي غايتها لازم نشوف ال explore مالها لازم نشوفها. حسبنا الله ونعم الوكيل، ليش؟ هي ما شاء الله ال explore هالايام صاير ترند واحنا ما ندري. شوف المقطع اللي وراه. معروفين احنا العراقيين بالكرم. والنعم والنعم من العراق، بلدي هذا والنعم. والدجاويل. عاد عبالكم تمللونا، نمللكم ما نمل، okay؟ خوفتيني، قاعدة اتنافض يا ربي. لا لا لا، لازم اني ما انصدم ولا اسوي ردة فعل، لان اني بنين الموسوي متعود على الشفصات مالتها، متعود اني. مشكلة بنين الموسوي من تجفص ما تقول العفو وتصحح الكلمة، لا هي تكمل وتروح على العفو وتروح على الشفصة اللي وراها. لا، وواثقه من نفسها، مش واخد بالك؟ هي اللي مخبرني اني، يعني ما اشوف تعليقات العالم، يعني ما اشوفها لو هي مكيفة حتى تصعد بروسهم. نشوف المقطع اللي وراه. السلام عليكم ولادي. وعليكم السلام ورحمة الله خالتي. البنات والشباب، اتمنى حضوركم معنا على ال live، الله يجزاكم الخير يا رب. والله يا حجية ما توقعتها من عندك. السلام عليكم شباب بنات، like ومتابعة و explore، حضوركم معنا على ال live، الله يسعدكم. السلام عليكم شباب بنات، نتمنى حضوركم وربي يسعدكم يا رب. عمي ليش هيجي؟ عمي ليش هيجي؟ بس هم ايش عجب، يعني سلموا واحد ورا الثاني، يعني اصطفاف، يعني ما يقول يعني السلام عليكم وسد السالفة. بس الحجية ايش عجب ما له اصفر وياهم، عبالك اثنين عنبة وواحد صاص اسود. ما شاء الله العائلة مهتمة، يريدون يفتحون live. ما شاء الله الحجية انت وين ال live؟ تروح تستبحين، يشوفون لك مصلاية تصلين بيها، تقرين قرآن حتى رب العالمين يرضى عليك، ما تفكرين في آخرتك، تجاوبك على ال live. يعني بدل ما تمنعينهم انه تفلتيهم بالزايد. والله صحيح، والله صحيح، ناس ما تستحي. شوف المقطع اللي وراه. ايوه ارجع. ايوه. وش هالحالة هذه اللي انا عايشينها يا ربي، وش هالحالة هذه؟ استغفر الله واتوب اليه، استغفر الله واتوب اليه. هاي ايش تحكي وياها هسه؟ ما عبالك ابو بريص ومن شاف الحشرات، مش انها ابو بريص؟ والله نفسه بالضبط، نفس الحركات. والنوب سوى حركات اغراء، يا اغراء لعبة نفسي. والله يا اختي لو راح اسافحة احسن من هذا الخريط اللي قاعد تسوينه، لان الريحة وصلت لي يمي. يا باشا شنو السالفة خاطر الكعبة؟ مش فيكم ما شايفين؟ نشوف المقطع اللي وراه. لا يا معودين، لا لا لا. يعني أنا ما أدري هالإنسان هذا الغبي شلون يفكر. معودين أنتم متوازين على هذا الترند، متوازين. خطير الزلمة، صار عنده زلاق وطقت عنده كم فقرة هسه. يكون هاي الشيء تصعد فوق، صخر، المفروض أنت تصعد فوقها مو تصعد فوقك يا حبيبي الغالي. وهسه راح تسوي عمليتين، عملية مال فقرة وعملية مال طلوع. نقول الله يسعدكم إن شاء الله. شوف المقطع اللي وراه. طيور المينا موجودة هنا ببلاش. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هاي شنو هالعيون؟ وصل الاذان. بالحدائق، واحنا عندنا ما موجودة اصلا. شوفي Oh my God، wow. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شنو عيونها هاي؟ هاي اذا تريد تحط كحلة لازم تخلص قلم كامل مال كحلة على عيونها، ويا حاطة كحلة واصلة ليدانها ما شاء الله. استغفر الله العظيم، استغفر الله. بس احنا شلنا شغلة بالطيور. انت تشتغلين بقناة نات جوكرت العربية لو واحنا ما ندري لو شنو؟ لو انت تريدين نضحك على وجهك. لا، واثقة من نفسها، مش واخد بالك انت. والله ما ادري. اشوف المقطع اللي وراه. قلبي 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 هاك استلم. هذا شي يحس هذا، شي يحس هذا، هذا مقتنع بنفسه هسه هذا. انا ما قاهرنا بس الشوارب واللحية بس اذا والله لو عندي طاوة هسه تدري شو اسوي لك؟ اسوي لك نفسي هذا. بحيث اذا اقول لك شو اسمك تقول لي انا رجل. لا يا رجل، مستحيل والله مستحيل، هذه من سابع المستحيلات. حتى تحس بنفسك انت رجل مو مرأة، حتى ترقص هيك رقص ما شاء الله. ما ادري يمكن اخو ام اللو. شوف المقطع اللي وراه. يقول لك هذا مو الباب مال التواليت، جاب على الغرفة، والنوب الغرفة مال الرئيس. يا شنو السالفة خاطر الكعبة؟ مش فيكم ما شايفين؟ بس لحظة لحظة، ليش يصورون بالغرفة؟ معقولة يقولون هنا راح تكون ملحمة كبرى؟ بس المشكلة مو هنا، إذا صوروا أثناء الملحمة راح تكون من صدق مشكلة كبرى. بس كان تشلبت؟ شوف المقطع اللي وراه. كانت لفة بغيابك، تعرف منين؟ إيه منين؟ من واحد يبيع مشكل هموم، وبسلامتكم شعرة العراق الأولى للشعر الشعبي. Oh my God، wow. والمقبلات شنو راح يكون؟ حزن وقهر واكتئاب لو شنو؟ وهاي منين النوب؟ ما ندري. معقولة بني موسى وعدها أخت واحنا ما ندري؟ نفس انت مسلت مال مدينة موسى بالضبط. والله يا أختي لو راح حساب محسن. ولهنا انتهى المقطع، وإن شاء الله عجبكم، وإن شاء الله القادم أفضل. وقبل لا ننهي الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتعطونا لايك وفي أمان الله.